لو محتارين شو بدكم تعملوا غدا أو عشاء وبدكم شغلة تكون سهلة كتير وسريعة، ما إلكم غير باستا المطاعم. ما بتتخيلوا هاي الوصفة قد طلعت زاكية وسهلة كتير. أول إشي بنسلق المعكرونة، بنحط مية، زيت، مكعب مرق دجاج وملح، وبنسلقها لحتى تستوي معنا بهالشكل. بعدين بمقلة على النار حطينا زيت زيتون، مكعبات دجاج، وحطينا عليها تشكيلة بهارات راح تلاقوها أسفل الفيديو. بنحركهم مع بعض لحتى يتحمر الدجاج، وبعدين بنشيله من المقلة. بنرجع بنحط مرة تانية زيت وزبدة، وبنحط بصل مقطع صغير. أول ما يدوب البصل بنحط عليه فطر، ولما يستوي الفطر بننزل قطع الدجاج، بنحركهم شوي، بنحط معلقة صغيرة من الطحين، بنحركهم سوا، كوب من مرق سلق الباستا بنحركهم، بنضيف عليهم كوب من كريمة الطبخ، وبهالشكل صارت الكريمة جاهزة. هننزل عليها المعكرونة. هيك غليت معنا شوي، بننزلها.